السلام عليكم. والله العظيم، اقسم بالله، اقسم بالله، اقسم بالله العظيم، يا البارح بايت برا في الطريق الليل كامل، وانا بايت في الطريق، بايت معدب في الهيليكس. راني زوج بنوات في النهار واحد راحوا لي، واحدة مع العشية، واحدة في الليل. كي رايح مع العشية راه طردق لي pneu مع العشية، كي جيت نولي كيف كيف في الليل زاد طردقني pneu. هنشوفوا بعينيكم زوج بنوات في الطريق، حفر الطريق تاع البويرة. والله غير dépannage جابني حطني في la ville تاع البويرة، راني نستنى باه يجيبوا لي pneu قديم باه نديباني. هاك تشوفوا نعانيو كيفاش نعانيو في الطريق. والله غير لا حول ولا قوة. رحم والديكم، بارطاجيو maximum، هذا يلحق المسؤولين تاع هذا تاع البنوات هذا، يديروا لنا حل، يديروا لنا حل. راه البنوات راهم ناقصين كاع، ما كانش كاع، بدراهمنا وما لقيناش، بدراهمنا وما صبناش البنوات. رحم والديكم، هذا مش حبيتوا تحجبونا في الديار ولا كيفاش هذه؟ ما فهمناش. ورونا برك الحل تاعكم وكيفاش هذه. تحبوا تهاجرونا من البلاد؟ تحبوا تعيشوا فيها وحدكم في البلاد هذه؟ والله غير نشوف انا مع الجزائر، ظالمه ولا مظلومه، والله قسم بالله، بالمليحه ولا بالمره، والله يا بلادي والله ما نوخر منها، وبلادي والله ما نروح البوطي. والله غير هنا نعيش في بلادي، وبالمليحه ولا بالمره، والله كما حبيتوا رانا معاكم. ها والله ما خلوها لكم بلادنا هذه، والله ما خلوها لكم وتعيشوا فيها وحدكم. والله رانا عايشين معاكم، والله كما حبيتوا، كيما حبيتوا، بالمليحه ولا بالمرة ولا كيما حبيتوا. 1 2 3 و viva l'Algérie. ما قلتوا رانا نعانيو والاخر صح. يحيى يحيى الدولة تاعنا، وبلاد بلادنا، ودولة دولتنا، وشعب شعبنا، واللي ما يحبش بلادنا يرحل خاوتي هذا. وان شاء الله ربي هذا المسؤولين هذا ان شاء الله ربي يهديهم، ان شاء الله ربي يهديهم، وان شاء الله يشوفوا ولاد زين ان شاء الله. هذا خاوتي، وش نقول لكم، ربي يهديهم قاعدك ان شاء الله، وشاع ربي ان شاء الله ربي، وربي يحفظ بلادنا هذه. الناس راهي تموت في الطريق، الناس راهي les accidents، لا حول ولا قوة، طرقان ما هي طرقان. ربي يستر وربي يجيب الخير ان شاء الله، وقولوا كاع امين يا رب العالمين. وان شاء الله اللي يتبع الخير، ان شاء الله اللي يحب بلاده ويتبع الخير، ان شاء الله يكتب ويقول امين يا ربي، وربي يا ربي يحفظ بلادنا ان شاء الله. وبارطاجي الخوتي maximum هذا الفيديو maximum. هاك شوف بعينيكم، غير كي تشوف العين تطلق السؤال. هاك شوف زوج بنوات راني نعاني، ها زوج بنوات طرفين كاع يطيق. هذا خاوتي، راني مرمي والله من البارح. هاي السلام عليكم.